عمه للحله، العباس عليكم، المقطع هذا تكملونه للاخير وشوفونه. رحت للزيارة بكربلاء ورجعت دخلت للحله الساعة 5:30. 5:30 الفجر لقيت لي شايب قاعد على الرصيف. قلت له عمي اريد اصلي صلاة الصبح، اريد اصلي، وينك وجامعة هناك قريب؟ قال عمي الجامع بعيد، راح افتح لك هاي الحسينية مال الزوار المشي. قال راح افتح لك هاي الحسينية وصلى بيها. قلت له جزاك الله الف خير عمي. دخلت للحسينيه صليت، كملت، درت وجهي لقيت الشايب حاط ريوق وراي، جايب ريوق وحاطه وراي حليب وجبين وصمون حار. قال عمي ما تطلع منها وانت من العمارة، تطلع منها بدون ريوق ابد. فقلت اذا رايد بشر يوقع على العلة، اخذ سيارتك وتعنى للحله. اخذ لك اذا رايد بشر يوقع على العلة، اخذ سيارتك وتعنى للحله. اخذ لك هي الصاحب على القاضي يفوت، الدعوة يشيلها وما يطيب خله. الف تحية لاهل الحلة. ابويا هذا المقطع 3 ايام اريد يفتر بالحله، مشكوله ذمته اللي يشوفه وما يشاركه. هاي عزويه الحلة.